احنا النهارده في مكتب ابن سوريا للملابس الاطفال هنتفرج على العروض بتبدا من 175. معانا استاذ بلال هيفرجنا على العروض. ازي حضرتك؟ الحمد لله. بص كده ودي 2 ل 5 مقاسات. ده من 2 ل 5. حلو قوي. في منه الوان؟ في منه الوان 4 5 الوان. في منه كام؟ ده ب 175. برضه بنتهم برضه بيبقوا من 2 ل 5. من 2 ل 5 يا جماعه. وفي منه الوان؟ كل دول في منهم الوان ب 175. كله حلو قوي. كل اللي بنعرضه في منه الوان. دي بقى تمام 175. حلو قوي. كل اللي بنعرضه ده يا جماعه ب 175. 2 ل 5. حلو قوي. المقاسات من 2 ل 5 وفي منهم كل الالوان. وكل اللي بنعرضه ده برده بفكركم ب 175. متاح الالوان والمقاسات. نبدا زي كده اعلى شويه. طيب هنعلى بالسعر يا جماعه. ب 200. حلو قوي. برضه الوان ومقاسات صح؟ متوازي. ده برضه ب 200. برضه 200 ل 5. ده اول مقاس فيه. حلو قوي. ده اول مقاس فيه 2؟ اه صح. تمام. يعني كده 3 قطع. لا هذه 3 قطع اللي هي الوان. برضه ب 200. ده 3 قطع يا جماعه ب 200 جنيه. ده أول مقاس فيه. حلو قوي ده. ده 300. ده 300 بس قربي كده. حلو قوي ده. 12. ده من 6 ل 12. ده عامل كام؟ 250. ب 250. مبسم برضه. ده زراير من تحت. ده عامل كام بقى؟ 6 ل 12. ده من 6 ل 12 وفي منه الوان. ده عامل كام؟ 250. ب 250 برضه يا جماعه. من 6 ل 12. من 6 ل 12 وفي منه الوان. 250. ميبقى. ده حلو قوي. الوان ومقاسات يا جماعه من 6 ل 12 ب 250 برده. حلو قوي الاسعار والماتيريال بتاعته بجد حلو قوي. كل البط من جوه برده من 6 ل 12. من 6 ل 12 برده ب 250. معانا لسه كل دول ب 250 اللي بنعرضهم دلوقتي. يعني كده من 6 ل 12 برده. حلو ده فروق قوي. برده ب 250. حلو قوي. بصوا البنطلون بتاعه برضه يا جماعه ب 250 وفي منه مقاسات. يعني كده ب 250 برضه. برضه من 6 ل 12. من 6 ل 12 وب 250. كده برضه من 6 ل 12. من 6 ل 12 برضه ب 250. البنطلون بتاعه حلو قوي. في حاجه كده اعلى شويه. من 6 ل 16. ده معناه يعني الاستيم المحايد. ايوه. 300. ب 300 بس. فرجيهم كده في الترنج ده حلو قوي. وده البنطلون بتاعه. ده برده يا جماعه لحد السن المحايد. من 6 ل 16. ده عامل كام؟ 300. 300 برده يا جماعه. ده 3 قطع يا جماعه من 6 ل 16. حلو قوي. ده 400. وده البنطلون بتاعه. ده 3 قطع ب 400 جنيه بس يا جماعه. ده شكل تاني 3 قطع برضه. برضه ب 6 ل 16. وبرده ب 400؟ 400. حلو قوي والله يا جماعه. هو كتب عليك بعرضين وفي نفس الشكل. اربع جنب بعض. اهو مع الملكان دول ب 400. اشكالهم حلوه قوي. السن المحايد طبعا كلنا بندوم وما بنلاقيش. هنا بقى هتلاقي 14 16 18. حلو قوي. وفي منه برضه الوان. ده عامل كام؟ ب 300. ب 300 يا جماعه لحد السن المحايد.
ده برضه 14 18 برضه 300 حلو قوي. 300 يكفي جدا. بكام ده؟ 350 بس ده خروج. قربي كده. حلوة. حلوة قوي. ده عامل كام؟ 350 وفي منه الوان. يبدأ معاك من 250. عندي كده 250 يعني ده ب 250 يا جماعه. من 6 ل 12. من 6 ل 12 عندي كده. من 6 ل 16 تمام. 350 وده اول واحد. من 6 ل 16 برضه 400. ب 400 جنيه 3 قطع يا جماعه. من 6 ل 16 مع 6 داخل حيرات. ده كده برضه 350. من 6 ل 16 تمام. ده برضه 350. من 6 ل 16 حلو قوي. كل دول من 6 ل 16 350 تمام. دول قلنا ب 400 جنيه يا جماعه. انا عرضتهم لكم في الفيديو. يا احمد احنا في مكتب ابن سوريا الدور الارضي. عنده شحن من اول قطعتين. هنزل لكم لينك التليجرام بتاعه عشان تقصوا تطلبوا منه يا جماعه. عنده حاجات حلوه قوي.